السلام دراري. بغيت نهضر على واحد البلان مهم بويسكو حنا في هاد لي زيكريتور ديالنا اولا في هاد لي زيكزيرسيس اللي كنا درنا كنا دائما مضاربين مع لا ميزون فورم لي مونطون اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك طاحت عليا واحد القضيه، علاش اللي ما نخدموش لي زيكزيرسيس ديالنا نوطامون لي زيكريتور كونطابل نديروهم في واحد اللوجيسيال كونطابل اللي هو سي. هادو هما لي زيكريتور ديالنا اللي درناهم على حساب هاد لا سوسيتي جيستيون برو. غادي نحاولوا نديروا لهم فيزواليزاسيون خفيفه من بعد ما نشوفوا لاناليز، من بعد غادي نشوفوا لاناليز ديال لا سيتوياسيون ديال لاكسيونير ديفايون. هذه لوبيراسيون ديال لا كرياسيون. عندنا اسوسيي كونط دابور، عندنا بلوتو كابيتال سوسيال في الكريدي، وعندنا اسوسيي كونط دابور اون نيميرير في الديبي. من بعد عندنا لا ليبيراسيون. لا ليبيراسيون كنديروها في واحد الجورنال بوحدو ديال لا بنك، حيت لا سوسيتي فيها بزاف ديال لي جورنو، وهاد بزاف ديال لي جورنو كيتسونطراليزاو فان دو موا ولا فان ديال لا بيريود على حسب كل سوسيتي. المهم عندنا اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي في الكريدي، وعندنا بنك في الديبي. عندنا هنايا الخلاص ديال لي فخي دو كونستيتيوسيون. ها هما لي فخي دو كونستيتيوسيون ولا بنك. كما كتشوفوا هنايا لا بنك داك السولد انيسيال ديالي كي فاريي، واش اشاك فوا كيطلع ولا كينزل، وكيعطينا النوفو سولد اللي هو السولد ديال لا بنك ديالنا. هنايا عندنا لابيل ديال دوزيام كارت، actionnaire capital souscrit appelé non versé, appelé non versé. Maintenant le capital non appelé. Capital non appelé في الكريدي وكابيتال appelé في الديبي. يعني واحد البارتي اللي هي 100,000 من الكابيتال نون ابلي ولات ديزورمي ابلي. هنا لا ليبيراسيون فرقناها على جوج. علاش؟ لان ما يمكنليش انا ندوز مثلا في هذا اللوجيسيال هذا كونطابلومون في البراتيك، ما يمكنليش ندوز مثلا نخلط ميكسي ما بين جورنال دو بنك جورنال ديال لي زوبيراسيون ديفير. دونك درت انايا هنايا هاد البارتي ديال البارتي روتارداتير درتها بوحدها والبارتي ديال البنك غنديرها في لا بنك بوحدها. هنا عندنا اسوسي روتارداتير هو 3468001. كما شفتوا انا درت واحد لا سوبديفيزيون للكونت انيسيال اللي هو 3468 اللي هو اوتر كونت داسوسيي ديبيتور. من بعد في الجورنال ديال لا بنك درنا لا بارتي اللي تليبيرات بلا بنك ليبيراسيون اللي هي اكسيون كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي مع هذا سونتراليزاسيون دو موين. الفلوس اللي دخلت غير غتزاد لينا في المونطون. هنايا شنو عندنا؟ هنا بعنا لي زاكسيون ديال لاسوسي. ها هو 36,000 ودخلت لينا لا بنك ديالنا. من بعد هادو هما لي فخي اللي خلصاتهم لا سوسيتي على لاسوسيي هي وغادي تولي دابا تفاكتوريها عليه، غتفاكتوري عليه هاد لي فخي اللي خلصات 600 ديال ماشي لي فخي دانتيغ صاحبي، ماشي 600 ديال انتيغي اي برودوي اسيميلي 7381 انتيغي برودوي اسيميلي
وهنايا ترونسفير دو شارج غتفاكتوريهم على لاكسيونير ديفايون. من بعد ما فاكتورات عليه غادي تردلو داكشي اللي بقى. داكشي اللي بقى شنو هو المونطون ديال لا فونت توتال ديال لي تيتر ناقص 20,000 اللي هو لو مونطون ديال لا بار نون ليبيري ناقص لي شارج الاخرين اللي هما 985.2. هادو هما لي شارج. داك المونطون نيت غادي يبقى له. ندوزو دابا باش نشوفو لا سيتوياسيون نيت ديال هاد المسيو احمد. اناليزيو لا سيتوياسيون كنحتاجو لهاد الفيشي اكسل هذا، وكاين جوج ديال لي ميثود باش نديرو لاناليز ديالنا. لا بروميير دي شوز هي اننا نشوفو لا بار فيرسي بار لاكسيونير و لا بار روسو. Il a versé 20 000 dirhams comme libération de la première part ou la première quart, le premier quart plutôt de la valeur nominale d'action. Et il a reçu فاش خرج من la société 15,014,8 يعني خسر 4,985.2. هادي نقدروا نحسبوها بميثود واحد اخرى فونت. بشحال بعنا حنا لي زاكسيون ديال مسيو Ahmed. Il a pris les exercices. Ils sont vendus comme étant libérés du moitié, de la moitié. Il y a 37,000. الفالور اللي ديالهم هما شحال كيسوا عند l'entreprise لداخل هي puisque ils sont vendus comme libérés du moyen يعني يكون le moyen comme du moitié plutôt يعني غادي يكونوا libérés du moitié. المواتي هي 40,000 اللي هي 400 فوا 1 sur 2 فوا 200. وهاد الشيء هذا زدنا عليه لي فخي دو فونت تي على لا فونت على لي فخي دو فونت و لانتيغي. دونك كتعطينا نفس القضيه، كتعطينا 4,958.2. هذه هي لا بيرت اللي خسرها مسيو احمد.